بين السماء والأرض لآيات. ساره، ساره. دخلت دور، ما فهمتش انا كيفاش شدتني الخلعه، ما بزاف ديال الحوايج كيتحرك. ومالي سكتي، جايين لقينا الباب محلول، دخلنا باش نعيطوا عليها ما كتجاوبناش. هدى دخلات لقات هذا المنظر هذا، دايرة قران وطافيه الضوء ومغطيه بيزار ابيض، وانا نقول لها تنصور هذه اللقطه، ولكن انا شكيت في امين يكون هو دار ليها باش يقول اختي غتجي صيفطكم جمله، شدنا منكم بجوج برزاتو. ياك؟ هي في الدار وانت دايرة عندو، كانت عندو وحده ولا عندو جوج. كره زايدني معاكم حتى انا عارفه اليوم الحد كاع. كعب غزال ما كتمرقيش. يلا. ها انت كاع من اتاي كاع غزال فضلك كدير لنا اليازير ما تشرطوش مريقله، انت ماشي ديال الدساره من الملقمه للكعب غزال. نقول لكم درنا واحد الفيديو عند هدى، دخلنا عند ساره لقيناها ناعسه ودايره les arches على القران. المهم هادشي تتشوفوه عند هدى، ودابا كملنا عند ساره. نكذب عليكم الدريات خلعاتني انا بعد الله، خلاتني مصدومه. ماشي مصدومه. ودابا كتبكي. سكتات لينا من البكا، قلبها طيب. شوفي عينيا كي دايرين، شوف شي عينيا كي دايرين خيتي هادي. دابا شنو البنات، انا دايرة الرقية ومتكيه، ما فيها والو. انا درت ديك ها. شوفوا كي دايرة، شوفوا هادشي كي البنات. دايرة. دابا درتها والله العظيم انا درتها بدون قصد قسما بالله. هادشي باش دايرة انت. ما كتبانش يديك، ما كتبانش. ما كتبانش هادشي لا دايرة. كانت. لا ما كانش في يدك باينة، الله وانا يهديك. دايرة. هاتي ديري يدك لداخل كما كنتي دايرة. كنتي درتها. دايرة بحال هكايا، دايرة بحال هكا والظلمة والقران. مجهد. والباب محلول. ما عرفت مالي ارتاحيت وداتني مع القران. ودابا ضعت الله ملي غتدخل عند الانسانة ما فكرت تلقاي عينها مطردقيش هذا التليفون، جيتي لقيتيها دايرة ليزار ابيض وكسلانه وسط البيوضيه. دابا شنو؟ دايرة ليزار دابا ابيض. بغينا نعرفوا الشعور ديالك هدى، باش شنو حسيتي؟ صراحة. اش قلتي بنت صراحة؟ قلتي مالها هادي، ما فهمتش انا والجو. امين قبلنا. الجو ديال الموت علينا حق، الموت علينا حق. امين قبلك وهرب، حنا كنا غنمشيو للحبس. حنا الموت علينا حق، حنا الدريات حنا ماشي الموت راه واقفة لينا هنا، يعني ما عرفنا شكون السابق، ما ضامنينش ريوسنا حنا، رمشة عين في شنو فيها، فهمتي؟ ولكن انا ملي دخلت دايرة الجو ديال شي واحد مقبل والعزايه راه برا. اش من عزاير؟ فهمت، غا انا وياك كنا غنمشيو. ولا لا، يعني ملي دخلنا ماشي تقولي عزايه برا. والظلام. ظلام ودايره الرقية الشرعية وليزار ابيض ومغطيه بليزار ابيض ومقبله بحال هكا، لا اله الا الله. دابا انت قلتي الشعور ديالك وبكيتي وتخلعتي عليها. وانا تخلعت عليها. قول الشعور ديالك. قولي الشعور ديالك، قلتي حرام. البنات الشعور ديالي انا دخلت ياك كنعيطوا، المهم هدى راه قفلنا الباب ما جاوباتناش، دخلنا هدى تبارك الله مع طويلة وعريضه حبساتني، شافتها بدات مالها هذيك كترعد. المهم طليت انا بانت لي دايرة ليزار بيض والقران مجهد والضو طافي. هدى تخلعات عليها كتبكي ولا الله اعلم ولا خافت على راسها، المهم داكشي بيناتهم. خافت على راسي. انا الماء في الركابي ما نعاودش لك نكتب الخلعة، قلت هاد السيدة ميته حنا داخلين عليها الدار، كيفاش دخلتوا وكيفاش خرجتوا والله اعلم. وعلاش دخلتوا؟ علاش دخلتوا؟ واش بغيتوا هذا عندنا؟ هو الاحساس باش حسيت. الماء في الركابي البنات، واحد المنظر نعاودوا الحفار قبرك جالسة انا وهدى في امان الله في دارها، قلنا نجيو عند ساره. شو وقع لينا؟ اما هدى بدات كتبكي، ما عرفتش واش تخلعت على مرت خوها ولا تخلعت حيت دخلت شي فيها ما داخلاش فيها، انا الله اعلم. المهم انا قلت لكم انا تخلعت البنات كتبكي وكيهضروا، وانا عرفتي شنو درت باش نقلب الجو؟ شديت التليفون وقلت لهم اجيو الله تنصور هاد الفيديو هذا باش هما فهمتي. ودا مسكينه تعرفوا زعما تفكرات علاش؟ والديها وتفكرات هذا وبدا طيب. وحده قالت لك هذه ساره قالت لك الميلود. شافت، دابا مسكينة. رجعت لك ديك وسارة قالت لك الله الميلود يرحمها. هذا كان مرض، هي كتمرض في عيد كبير، في الميلود، في شعبان، في رمضان، في صافي، كاع الشهور كامل. الباشا حموها ميراها. لا اختي، عيشاها. لا وشو خلت اختي، فيها؟ لا، وشو لا. عندك؟ لا، عندها أختي، ميرا أنا قالت. قالوا لي الناس الميمون. ديال الميمون وراه بزاف. يقولوا اعوذ بالله من الشيطان وما كلشي الرجيم واتقوا يخلط فيها. الله. شياطين نتوما، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. السيدة ناس كتسمع قرآن تجوجوا الشيطانات. لا، كل وحده هي وحده قلتيها فيديو عدود. ميمون. واش دابا دخلتوني دايرة الحضرة دايرة القران الشرعية. ولكن دايرة القران بطقوسو، ترى دايرة الكفن. طقوس والله الا. والله الا دايرة القرآن. راه اختي شوفي، عرفتي انا خاصنا غير الزهر. لا خفنا الناس يوقفونا وبداو ها يا صلاة. هادو بانوا ليا مالهم، لقاوني ما متش كعاو. لا انا بانت لي هدى تخلعت وقلباتها بانت. حتى ناكل كسكسو عليكم عاد نموت. خلاتها هدى قالت لها تخلعت عليها وكانت كي ما باش ليا شنو سميت امك سميت عاقلة على جدك سميتو، انا ما عاقلاش. عاقل جدي جدي. ايوا الحمد سميتو لله على بحال بحال. سلامتك، ملي فقتي لينا عمرني نجي عندك. هادي تقرصك على مرة. عمرني نجي، نعيط لهدى نقول لها واش حيه ياك بخير، فيقات بيا بخير، انا بر تقول لي قاطعه الحس، نقول لها والله ما ندور، والله ما ندخل نبدا ندق هاد المرة. شوفوا البنات نوصيكم، عمركم ما تدفعوا شي باب واخا يكون ديال خوكم حلول على ما طرا فيا على ما أنا اليوم. طرا فيا. والله العظيم شوف تكون ديال داركم ديال امك وباك، ولا كان لك الباب مبسم حيا اختي برا، عيطوا للبوليس ولا عيطوا للجيران وشوف شنو ديري، ما تجيش وتدخلي. حنا صاروا مولفين معاها، ولكن هذه والتوبة عمرني ما ندفع الباب وندخل. جينا دفعنا الباب ودخلنا، قلنا زعما راه حيت الافات راه كاينه، راه في اي لحظة. كاين ما داكشي راه ليه خليتيها ليه الطقوس ديالو. ولا المكاتب. قتلوني لا اختي المكاتب راه وانا غناعسه ما على بالي والو غنبكي. قتلنا السيدو ومشينا للكوميساريه. داروا فيديو، لا حول ولا قوة. ابقى ندك ندردك عليكم، ها جلسوا. ويلي. يلا يخليك لينا. عمر بيد. عندنا غنتيا. داكشي اللي كاين. ولكن اختي هذا مرة واقفة بالرحمة ديال الله. ما عرفنا شكون. ولكن الصحبة اللي غدير الحبس هدى شنو هي؟ بالعكس منا زعما ديك الحبس ما عندنا ما نديرو بها، اللي غتطلعك وتهبط. ما غادي يعرفوها ماتت مقجوجه قاجه امين ولا سخفانه وعلى ماتت ما كون كان عرفتش امين شنو. قاجه. مشينا فيها حنا. ومشيو فيها حنا. لا هاد السيدة ميته مقجوجه، يلا حيد على فوق. هذيك اللي خلعتني، هو راجلها قجاجي فزاد في حالته، قال اختي غندور، كان باغي الصحافي كنت قال اختي غتجي. اختي راه غتجي. انت ومرتي في دقه. جاب الله انا يا جيتي انت جيت معانا. معاكم، ربي شاف فيا شي حسنه دايرها باش وقفت معاك هدى، راه خاصك تحمدي الله جيت معاك، كنتي غتمشي فيها. توانسوا انا وياك صاحبتي. والله. لا اله الا الله محمد. داروا ليا فيلم وعيطوا على الفيلم. الفيلم. راه فين مرتي اللي درتي؟ ولا الفيديو غيتلحق. والله علاش ما يتلاح؟ بغيت البنات يعرفوا. حلاوة شنو معايا هدى. ولا شاربه شي سم تاع حرا، الله اعلم. ما عرفنا باش مقوفله. ولكن انا شكيت في امين يكون هو دار ليها باش يقول اختي غتجي صيفطكم جملة، تهنا منكم بجوج برزاتو. ياك. هي في الدار وانت دايرة عندو، كانت عندو وحده ولا عندو جوج. كره زايدني معاكم حتى انا، عارفه اليوم الحد جالسة ربو خطيرة. مع جابها بنفس. عارفه. عارف خديجة راه غادي تجي. عاود كنضحكوا ايه ولا البنات. لا لا. الله يخليك لينا ساره. كنضحكوا يا الدريات. بصح والله حتى علاش درت فيديو، حيت هدى تخلعات بصح، بدات تتبكي والله، وشافت داك المنظر. تخلط مسكينة عليا يتيمة. الدق، نكذب عليكم والله تخلط عليا الدق. والله يحفظك وليداتك. هذاك الشيء راه كاين اختي، الله يحفظ وليداتك، وليداتك باقي محتاجين ليك. ماما راه باغي انا بعدا عندما قلت انا كنطلب الله يكون راضي عليا يديني عندي. هادشي اللي كاين. والله حتى شي كنطلب من عند الله، كنقول يا ربي تكون راضي عليا، راضي عليا وديني مع واللي الله. بغى يقول شوفي بنادم كيكون عارف راسو. كتبقى يا مسوس. لا هذا message بغيت انا نوصلو من القناة ديالكم الا سمحتوا لي. بنادم عارف راسو سالينا، اللي بغى يقول يقول، واللي بغى يهضر يهضر، واللي بغى ما عرفت عرفتي شنو. انا عارفه راسي من قناة امين ساره امين اولا هدى، ما عرفتش فين غادي يتلاح. طيب. انا عارفه راسي. شوفي انا كنشوف اللي خالقني ولا رازقني، انت عطيني شي حاجة، عطاني الصحة، عطاني الاكسجين، عطاني هيبتي، عطاني انت عطيتيني ركبيه. واحد اتاي بيازير، سيروا عند القناة عطيني هضره تشربوا راه دواء. ولكن اش نقول لكم البنات، هذاك دواء خلاتها ساره راه في الفيديو عند هدى قالتها دواء شربيه بوحدك باش يجيو عندك الناس ديريه ليهم. كنبغي نداوي كلشي، نبغي نداوي راسي، نداوي عباد الله. اختي مداوي. انا بحال هكا. عمري لينا اش كيقولوا لي اتاي مرقم. كنضحك نصوص المكتب هزوز ولا كدوي بالمعقول، كتثقي بها شوية. كنتقلب. انا ما بالصحة. كنتيقش. بالصحة هدى، حيدي منك هاد القاعده. اختي انا كنشرب. قالت لها حنا منين يجوا عندك الناس؟ قالت لها وانتم ماشي ناس. قالت لها حنا حاجه. انا كنضحك معاها. لا قلت زعما نتوما زعما دياولي، زعما ملي كيجي الناس راه الناس راه يعني الناس راه ضيافة عندهم والله واحد ما ساعة شاء ساعتين الله. كاع ثلاثة السوايع، اما هما يعني راه دياولي راه كبرنا في ما دياولهاش، لكن دياول عمرنا كاس. مشحر وملحم، صح. معاك عيبه الغزال. كعب غزال ما كتمرقيش. يلا. انت كاع من اتاي كعب غزال فضلك كدير لنا اليازير ما تشربوش مريقله. انت ماشي ديال الدساره من الملحقه من كعب غزال، ما خلي ماما مع اليازير. انت كتشربي ما كتبغي دوزي مع حتى حاجه، كتكامل. كيعمر لك المعدة. السيدة باش كتشهد. كتشارجه. شهات كعب غزال. واش غنقول لكم البنات، قلنا نصوروا هذا الفيديو مع ساره على ما دارت فينا باش نبدلوا غير الجو. انا والله ما كنت غنصور وحق الله. انا بلحتش داكشي، انا بلعيد. من عيد الميلاد جات خديجه، ما عرفتش كتجي جات ديالها خديجة. بالعاني. لا والله تعادلت لوحوا هذا معانا الفيديو والله. العار لا ما لوحوا هذا الفيديو. نتلاقاو في فيديو جديد. نهار. جديد. السلام عليكم.